شنو هاي؟ حيدوري اجى كريستيانو، لازم ناخذ له بيانو. ها شو يسوي بيه؟ يعزف لنا بيه. جاي يلعب، جاي النصر، ولا نخاف ينحصر. اقول لك تبيك شيء؟ كريستيانو اجى راح يلعب بالمدينة. اللقصة علينا. واحنا شبينا؟ هو الملعب ايش قد ياخذ؟ الملعب ياخذ 40,000، واذا واحد بصف واحد يصير 80,000. وانت مكيف ما تدري المدينة عدد سكانها 3 مليون نسمه، حتى عقروكم رياضي. حي الله عقروق المدينة. السلام ورحمة الله. منو هذا؟ ما شفته كريستيانو طلع راسه من الجامع. ها مش ما شوف، بس انت شوف شنو؟ هذا لا. وينه؟ عبر. لا هذا شي حط طيارة، شنو عبر؟ من عبر؟ راح ينزل بهذا المطار يمنا. ها شو خلينا نستقبله. يلا. اقول لك ها شنو هو الزعاطيط مال المدينة راح ترسون الملعب جو 50,000. خلينا نرجع كريستيانو. ارجع لنا. لا هو يرجع. ها.